منطقة المعدي حالمين من المناطق التي حباها الله بجمال طبيعة خلابة، حيث تتزين أعالي شاهقتها بالدور الحصينة التي يتراوح عمر بنائها أكثر من 600 عام، تعود إلى العهد العثماني. كاميرا عدن لايف كان لها شرف التواجد بين أهالي القرية الذين استقبلوها بحفاوة وكرم، وتجمع الأطفال حول الكاميرا يحملون شعار قناة عدن لايف وأعلام الجنوب، هاتفين بما يردده الكبار بأصواتهم الطفولية البريئة. قرية المعدي يزيد من بهاء رونقها البديع الخضرة الزاهية التي تغطي سفوح وديانها وشعابها، تحفة خلابة تسحر الناظرين بشغف منظرها الجذاب الذي يضفي على النفس متعة الخاطر وسعادة الروح، وما ينابيع جداولها التي تشق الشعاب بسكون وجريان لا ينضب إلا باعثة على حب العطاء والإصرار على شق طريق الأمل والاستمرار في نبع الحياة. من مميزات القرية البديعة تواجد الطيور النادرة والحيوانات الجبلية. تقع قرية المعدي في منطقة حالمين حبيل الريدة باتجاه الشرق، ويتوافد إليها الزائرون من غالبية المناطق القريبة لغرض الاستجمام والاستمتاع بمناظر طبيعتها الخلابة التي قلما تجد لها مثيل في بقية مناطق الجنوب. هي منطقة من أهم المناطق المفصلية التي تربط مركز المديرية حبيل الريدة بمناطق أخرى أكثر أهمية وكثافة سكانية مثل شرعة وحمامها الشهير، وكذلك مناطق وادي بناء مع حطيب يافع، إلا أن طرقها لم تزل ترابية وعرة يشقها الأهالي بمجهوداتهم الشخصية، ويعانون الأمرين فترة هطول سيول الأمطار التي تؤدي إلى جرف الطرق باستمرار، مما يعثر على المواطنين الساكنين هناك وبقية المناطق التي ترتبط بالمعدي مباشرة الوصول إلى مركز المدينة، خصوصا في حالات الإسعافات المرضية ونقل المواد الغذائية. سكان القرية وأبناؤها على استعداد وبتكاتف دائم على تشكيل المبادرات الجماعية لإصلاح ما جرفته السيول، إلا أن إمكانياتهم تحول دون ذلك. تفتقر المنطقة إلى مدارس تعليم ولو أساسية، حيث يعاني الأطفال صغار السن من مشقة وبعد المسافة التي يقطعونها يومياً لغرض الدراسة في مناطق تبعد بمسافات ليست بالقليلة عن محل سكنهم في منطقة المعدي. الأهالي على أمل وتفاؤل وصبر دائم لم ييأسوا بالرغم من طول معاناتهم، إلا أنهم ينتظرون مستقبلاً آتياً بمشاريع حيوية في جنوبنا القادم.